اهلا وسهلا، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. جيت معكم اليوم فيديو جديد. لا فيديو ديال اليوم غادي يكون فيديو تعريفي، غادي نجاوبكم فيه على بزاف الاسئله اللي كيجيو بالخصوص ديالي، اش من دبلوم عندي، فين قريت، فين خدامه حاليا، فين فايت ليا خدمت، يعني وعده اسئله اللي كيجيوني بحال هكذا. هادشي اللي غنجاوبكم عليه في هذا الفيديو اليوم. كنتمنى انه يفيدكم، كنتمنى يعجبكم، وما تنساوش الا عجبكم تخليو لي لايك ديالكم، تا كومونتير ديالكم، ولا كنتو جداد في القناه ما تنساوش انكم تشاركوا وتفعلوا زر الجرس باش يبقاولكم ديما جديد. واللي مازال ما التحقش بينا في انستغرام يلتحق بنا، كنشارك معكم معلومات وفيديوهات اللي ما كنشاركهمش معكم هنا في القناه. وبالنسبه للانستغرام ديالي فراه ديما كنخلي لكم في صندوق الوصف. بالنسبه للاسم ديالي فهو وفاء، دونك شي حاجه اللي باينه من الاسم ديال القناه. بالنسبه للسن ديالي عندي 25 ولا 26 اللي بغى يشوف. 27 شهر 6 غادي نكمل 26 عام، مولودة 27 شهر 6 1994. بالنسبه للمدينه فالمدينه ديالي هي كازا. كيجوني اسئله واش غير خدامه في كازا ولا شنو. لا، انا بنت كازا بلوغ تزاديت وكبرت وقريت وكلشي وخدامه وكلشي في كازا. بالنسبة للدبلوم اللي عندي الدبلوم ديال انفيرميير بوليفالونت بلوس تكنيسيان داناباد. خديت الباك ديالي في 2013. ديك الساعة مشيت قريت لانفيرموري. قريت في EPTM ايكول EPTM ايكول بريفي. ديجا شحال من فيديو كنت يعني كنعاود انني قاريه في بريفي، وباقيين كيجوني اسئله على اساس انني قريت في لهدا. اكيد غيكون من الناس الجداد في القناه، الناس اللي متبعين بشحال هادي عارفين انني قريت في البريفي. فكيف قلت لكم يعني درت بوليفالونت قريت 3 سنين. بالنسبه للعام الاول ديالي قريت الدوره الاولى عاديه، الدوره الثانيه كنخرجوا ستاج، العام الثاني نفس الشيء كان عندي ستاج بالليل ديجا شاركتها معكم. ففي التروازيام اني ديالي مشيت درت ستاج في كلينيك، يعني قررت انني في التروازيام اني نمشي ندير ستاج في لي كلينيك. علاش؟ حيت ديجا حنا غادي نخدموا في لي كلينيك، يعني حنا في بريفي قارين بريفي نخدموا في لي كلينيك، يعني باش نشوف الخدمه كيفاش كتكون، حيت كتكون يعني كنا كنسمعوا انها كتكون مبدله على لوبيطال، باش نولف السيستم ديال الخدمه في الكلينيك ومنبقاش غير يعني غادا على السيستم ديال لوبيطال، حيت كاين بزاف الحوايج في لوبيطال اللي ما كيتسوقوش ليهم، عندهم زايد ناقص ما كيديوهاش فيهم، ولكن في كلينيك كيكونوا ضروري وكيكونوا ديفوت، يعني ما كيدوزوهمش لك، وكيكون السيرفيس مبدله الخدمه شحال من حاجه. داكشي علاش قررت في التروازيام اني نمشي ندوز ستاج في كلينيك، منبقاش في لوبيطال، باش نتعلم الخدمه ديال لي كلينيك وداكشي اللي يقدر. دفعت للكلينيك الاول، دوزت فيه ستاج ماشي بزاف، ومشيت دوزت ستاج في كلينيك اخر ودوزت فيه تقريبا 3 موا، فيه 3 شهور ديال ستاج، وكانت عندي ستاج بالليل. فاش كملت هذيك 3 شهور قالوا لي بلي خاصهم بيرسونيل وبغاوني انني نخدم معاهم. ف او ميم طو دابا جاوبت على واحد السؤال، هو انكم كتقدروا تخدموا وانتوما مازال كتقراو وكيتانيولا ليكم ستاج، يعني كتدفعوا واحد الورقه للمدرسه وكيانيوليو ليكم ستاج، يعني بلي راكم صافي خدمتوا، ما كيبقاش محسوب عليكم انكم خصكم ديروا لي ستاج صافي. دونك كاينه هاد الامكانيه، ونقدر ندوي لكم عليها بالضبط في فيديو خاص، يعني باش ما نطولش عليكم هاد لا فيديو. وصافي خدمت في ديك لا كلينيك، خدمت عاوتاني 3 موا معاهم يعني، وما قدرت نكمل. علاش؟ حيتاش كان عندي مشكل ديال الليل، حيتاش الدوزيام اني ديالي دوزتو كلو ستاج بالليل. باقي يلاه كملتو، بديت في ستاج في الكلينيك بالليل 3 موا، وزدت خدمت 3 موا بالليل، وكان عندي يعني دي سيرفيس اللي ما ساهلينش، وكان السيستم يعني بما انك بوليفالونت فما كيكون مونك في شي سيرفيس كيديوك ليه، دونك يعني كانت الخدمه ما ساهلاش، وحيت يعني باش ندوز عام ونص كل الليل في دي سيرفيس اللي زعما ماشي ساهلين ما قدرتش نكمل. فكنت طلبت منهم انهم يشونجيوني النهار، كانوا قالوا لي انهم من الاول داروا معايا اني نبقى فيكس بالليل، حيت اغلبيه ما كيبغوش الخدمه ديال الليل، ما كيبغوش يتفيكسوا بالليل حيت ماشي ساهله. انا اللي هرسني هو كنت كما قلت لكم قبل دوزت عام كامل بالليل، وزدت داك 6 موا، دونك ما قدرتش نكمل. صافي في ديك الساعه جلست من بعد وانا مازال كنقرا. في التروازيام اني ديالي نيت خدمت في كابيني دونتير، كنت خدمت فيه، ما خدمتش نهار كامل حيت خصك تخدم نهار كامل، كنت خدمت غير نص نهار.
وكان يعني كنت من بعد عاوتاني ما كملت ديك المدة فيه. دونك كنت كنخدم الصباح وعندي القراية عشية. ملي مبقيتش فديك الكابيني دونك بديت عاوتاني كنقلب على سطاج في الكلينيك. بديت كندفع لي دوموند سطاج. جلست شي شهرين ولا 3 شهور تقريبا. ما كنت بقيت كنقلب على لي سطاج، وكنقلب على سطاج اللي يكون عندي بالنهار ماشي بالليل، واللي يكون عندي في الصباح حيتاش في العشية كنقرا باش ما نهملش المدرسة ديالي وما نهملش الدروس ديالي. وفي ديك الوقيته اللي انا كنت كنقلب على سطاج فمشيت شنو درت، فدرت اون باراليل درت كرواسون روج يعني الهلال الاحمر، وكنت كنقراه نهار الحد. في الهلال الاحمر كيكونوا دي جروب، كاين اللي كيقراو وسط السيمانه واللي كيكون عنده مثلا خدام او كيقرا او شي حاجه وبغى يديرو فكيقدر يقراه في الويكاند. كاين جروب اللي كيكونوا كيقراو السبت الصباح كامل، وكاين الجروب اللي كيقرا نهار الحد. فانا كنت كنقرا نهار الحد. يعني عمرت به وقتي وحتى هو. ويعني تكون عندك فورماسيون هكا في السكوريزم شي حاجه اللي زوينه تكتب هذا السي في ديالك، تعمر السي في ديالك، ما تخليش ديما فيه غير ديبلوم ديالك صافي لي ستاج قليل. بالعكس كل ما كان عندك لي فورماسيون كثار، كل ما كان عندك لي ستاج مختلفين في بلايص بزاف، كل ما كان عندك دي سيرفيس مختلفين ندوزهم ستاج، هادشي كيعاونك فاش كتكون كتقلب على خدمه. فكما قلت لكم من بعد هذيك المده فعيطوا لي واحد لاكلينيك بديت فيه ستاج، ومن بعد انا مازال السطاج في داك لاكلينيك عيطوا لي واحد لاكلينيك اخر باش نخدم فيه، باش عطاوني سيرفيس ماتيرنيتي وعطاوه ليا عاوتاني بالليل. ولكن كنت حداجه كنت ارتحيت واحد المده يعني قدرت انني نمشي وخدمت في داك لاكلينيك، خدمت في ماتيرنيتي خدمت فيها بالليل وبقيت خدامه. ودونك من بعد عاوتاني شونجيت وخدمت عاوتاني في كلينيك اخر بين ما خديت لاتيستاسيون ديالي كنا كملنا العام. دونك كنت انني جلست من الخدمه ما بقيتش خدامه في داك الكلينيك في ماتيرنيتي، كنت جلست. دونك جلست واحد الفتره. في ديك الفتره اللي جلست كنت هذا كنت ماشي بقيت جالسه، كنت كندفع لي سيفي، كنت كنقلب. وكان عندي مشكل هو انني فيما كنت كنمشي كندفع ضروري كيقولك انك تعاودي ستاج من 3 شهور حتى 6 شهور. وانا ديك الساعه كنت يعني مع خدمت وهذا ومدوزه لي ستاج. دونك كنت كنقول لا علاش غندوز ستاج وهذا، ولكن هادشي راه غادي تلقاو اغلبيه الكلينيك راك ضروري كيقولوا لك نعاودوا لك ستاج. المهم في داك الوقيته شنو كنت كندير، كنت كنقلب وكندفع لهنا وهنا وهنا. جاتني خدمه في كلينيك في البلوك، دوزت لونطروتيان، بغاوني يعيطوا لي 2 مرات وما كيعيطوا ليا باش انهم يقنعوني نخدم. ما بغيتش نخدم في البلوك علاش؟ حيت انا ديجا ما كيعجبنيش داك السيرفيس، وديجا شاركت معاكم يعني علاش ما كيعجبنيش وشحال من حاجه. دونك ما بغيتهاش. ولكن في ديك الوقيته اللي كنت كنقلب على خدمه كنت وليت حيت كان عندي ماتريال ديالي شاريه، دونك وليت كندير لي زانجيكسيون لي سوان ا دوميسيل. دونك كانت كتجيني زوينه انني نمشي نص ساعه ولا ساعه في المكان ندير سوان ونتخلص ونرجع في حالتي، نمشي ندير انجيكسيون ونرجع في حالتي. يعني كوميم يعني كيف ما كنقولوا مدورين الصرف، ومن طو انا كنقلب على خدمه بين ما لقيت. صافي في ديك المده بديت كنفكر انني هذا نقلب انابات. اقترحت عليا لانابات وعجباتني. دونك مشيت درت تكنيسيان ديال لانابات، درت فيها فورماسيون ديال 6 موا وخدمت فيها تقريبا عامين. مؤخرا جلست ما بقيتش خدامه فيها، كنت خدامه في لابوغاتوار دانابات. صافي جلست. وحاليا اللي كيجيني في السوق اسئله حاليا فين خدامه، نظرا اللي كاينين في الانستغرام كيشوفوا التصاور ديالي مره هنا مره هنا مره هنا بتوني ما فهموا والو، كيقولوا واش خدامه في لوبيطال واش خدامه في كلينيك واش في لابوغاتوار. لا انا حاليا ماشي مده طويله هذه باش جلست ما بقيتش خدامه في لابوغاتوار ديال لانابات، حاليا خدامه ا دوميسيل. ماشي كنت في الاول فاش جلست من الخدمه كنخدم ا دوميسيل ديال راسي، كنمشي لهذا كنمشي ندير دي سوان وهذا. من بعد خدمت مع واحد لاجونس اللي كتكلف بلي زانفيرميير ا دوميسيل، هما اللي كيتخلصوا من عند لي باسيون، هما اللي كيتكلفوا بكلشي. ما عجبتنيش الخدمه معاهم علاش؟ حيت كيعطيوك انتي لادريس وانتي سري قلبي، وكيعطوك بعض المرات يعني بلايص بعاد. ومثلا انا ساكنه في عين الشق وكيعطوني نمشي لبوركون وكيعطوك لادريس ومكينعسوش لك مزيان، وخصك انتي تشدي طاكسي وتمشي تقلبي، ودوك الفلوس ديال الطاكسي والترونسبور وداكشي كامل كتقطعيه من الصالير ديالك، ماشي ماشي محسوب على الترونسبور. هما كانوا كيخلصونا ب 4000 درهم
وكتخدمي. اللي ما عجبنيش كثر هو انك كتخدمي 24 ساعه وكتجلسي 24 ساعه. دونك فاش كنمشي انا عند المريض كنبقى معاه 24 ساعه، كنمشي مع 12 نهار ديال اليوم، ما كنجي لدارنا حتى 12 نهار ديال الغدا. كتمشي لبنت الاخرى كنجلس انا نرتاح ديك الليله والغدا عاوتاني كنتشونجاو. وكما قلت لكم ما عجبتنيش القضيه ديال الترونسبور من عندك وهذا، دونك كيدي لك بزاف من الصالير ديالك. فما بقيتش فيها، رجعت كندير لي سوان دوميسيل راسي بين ما تعرفت على واحد ليكيب اللي فيه دي ميدسان دي زانفيرميي ديال ليطا، يعني واحد ليكيب اللي متكامله وما دايرينش اجونس مي ايكيب مع بعضياتهم. فتعرفت عليهم كيخدموا ادوميسيل وهما اللي خدامه معاهم حاليا. دونك كيعطوك يعني لي باسيون اللي في لا ريجيون ديالك اللي قراب لك، يعني السكن ديالك ما تلقايش مشكل كبير في الترونسبور باش تنقلي من بلاصه لبلاصه وهذا. ونهار اللي كتكوني غادا عند داك الباسون دونك كيجيو كيدوك شي لعندو ويوريوك الدار ويوقفوا معاك ويشرحوا لك. كيكون معاك واحد لانفيرميي وميدسان اللي كيبقاو يجيريو معاك القضيه في التليفون. يعني فاش كتوحلي في اي سوان كيعطيك لك لانفيرميي ميم با الساعه كيكون عندك، يعني كيصوفيك، ما كيغوتوش لك. لا خصك تكوني عارفه كلشي ولا مثلا لا علاش وحلتي في هذه، لا بالعكس هو اكيب اللي متفاهمه زعما الخدمه غادا مزيانه وبصالير اللي احسن. فهادشي علاش يعني حاليا خدامه فيها ومرتاحه في لا دوميسيل مع هاد ليكيب. اكيد كنفكر انني نخدم في شي خدمه قاره اكثر وهذا، مي حاليا عجباني هاد الخدمه وانا فيها. وحاجه اخرى هو كنت درت تكنيسيان د راديولوجي، ماشي بزاف هادي. كنت جربت تكنيسيان د راديولوجي انني ندير فيها فورماسيون. هي نورمالمون ملي كتبغي تقراها كدار بنيفو باك وكتقراو عامين، مي انا بغيت ندير غير فورماسيون، يعني ماشي ناخذ دبلوم، غير فورماسيون فيها ديال 6 موا. مي جربت 1 موا وما عجبتنيش تكنيسيان د راديولوجي، يعني ما لقيتش راسي فيها دونك وحبستها. كان جاني واحد السؤال في انستغرام عند واحد البنت قالت لي علاش زعما كتشونجي هاكا من حاجه لحاجه. شوفوا راه من الاحسن انكم مثلا انا كاتبه في السي في ديالي عندي دبلوم ديال انفيرميير بوليفالون بليس عندي فورماسيون ديال كرواسون روج، عندي فورماسيون في تكنيسيان دانابات، مثلا فورماسيون في ما كملتهاش، يعني مثلا كون درت فورماسيون تكنيسيان راديولوجي مدوزه للطاج هنا خدمت هنا لي سيرفيس اللي دوزت هنا. يعني هادشي راه كيخلي السي في ديالك يبان عامر وكتا دماغك كيكون عامر. وحتى فاش كتمشي كتحط السي في ديالك كيعيطوا لك اوكي. المهم كيدوزو معاك اونتروتيان حتى الا تشرطتي شويه، حتى الا بغيتي هادي ما بغيتي هادي دونك كتجي معاك حيت عندك ما تقول كيف كنقولوا. ماشي بحال كيكون السي في ديالك خاوي ولا ستاج ما كاينينش بزاف، لي سيرفيس ماشي بزاف اللي ما متنوعينش، ما يعني فهمتي. يعني كيشوفوا ديما داك الانسان اللي كتكون عنده كفاءه اكثر. وداش حيت انا كيعجبني الدومين ديالي وباغا نبحث فيه اكثر، باغا نعرف فيه اكثر، كيعجبني نعرف كاع لي كوردي ديالو من هكا من هكا من هكا. وحاليا كنفكر انني باغا ندير واحد 2 ديال لي فورماسيون ان شاء الله الا سهل الله وكتاب ودرتهم، فاكيد غنشاركهم معكم وغنشارك معكم المعلومات عليهم وكل شيء. مي كنفكر انني نديرهم ان شاء الله. فهذا ما كان هادشي يعني فين خدمت وشنو درت وهادشي كامل، حيت كيجوني عليه اسئله بزاف. بالنسبه لي انا فخديت كما قلت لكم الباك في 2013. وعلاش كنقول لكم انا دابا 5 سنين باش خديت الدبلوم هذا، باش خدمت ماشي باش خديت الدبلوم، حيت كما شرحت لكم دابا في 3 اني ديالي انا كنت خدمت، دونك تحسبت لي انني بديت الخدمه من 3 اني ديالي. حاجه اخرى هو اللي كيجيني هو فين قريت، جاوبتكم عليه. هو قريت في ايكول بريفي سميتها بي تي ام، كاينه في قريبه لبين المدن، قريبه للقريعه. الناس اللي في كازا غادي يعرفوا هاد البلاصه. الثمن ديال المدرسه كيجيني عليه الاسئله بزاف الصراحه، ما عقلتش على الثمن ديال المدرسه والله العظيم ما عقلتش عليه. واصلا من مورا حنا فاش كنت وصلت 3 اني كانوا زادوا في الثمن. اللي بقيت عاقله هو في 2 اني كانوا زادوا لينا 100 درهم على الثمن اللي خلصنا في بروميير اني، مزادش 100 درهم في الشهر. وفي 3 اني تزادت عاوتاني 100 درهم اخرى في الشهر. وكانوا دايرين لينا تسهيلات اننا الا قرينا مثلا الثمن ديال الشهر تقدري تخلصي 6 شهور كيجيك الثمن ناقص تقريبا، كتنقص عليك 50 درهم في الشهر، ولا خلصتوا العام كتنقص عليكم 100 درهم في الشهر. فهذا ما كانوا كاين الثمن بالضبط، ما بقيتش عاقله عليه. فهادو اغلب الاسئله اللي كيجيوني بزاف الاسئله يعني عليا.
يعني شنو قريتي، شنو هذا شنو هذا. ما حاولتش انني ناخذ الاسئله اللي كتكرر بزاف المرات واللي كيجيني هاد الاسئله بزاف هما اللي نجاوبكم عليهم في هاد الفيديو. الا كان عندكم شي اسئله اخرين فخليهم لي في لي كومونتير وان شاء الله نجاوبكم عليهم في دي فيديو. الا كانت شي حاجه يعني من هاد الحوايج اللي انا ذكرت لكم في هاد الفيديو وبغيتوني انني نشرح لكم اكثر، حيت حاولت انني دابا يعني نجاوبكم باختصار ونعطيكم غير فكره عامه، يعني سواء مثلا نهضر لكم على شنو هي لا ناباد او مثلا على لا دوميسيل او اي حاجه يعني بغيتوني انني نتعمق لكم في الموضوع اكثر، فخليوا لي في لي كومونتير وان شاء الله نخصص لهم فيديو خاص اللي نهضر عليهم بالتفاصيل. حيت هذا الفيديو حاولت انني نكتب لكم جاوبكم اجوبه يعني شامله وما نبقاش نكثر عليكم الهضره ونطول عليكم لا فيديو. فهذا ما كان، وهادو هما الاسئله اللي جاوبت عليهم اليوم. كنتمنى ان هذا الفيديو يعجبكم وكنتمنى انكم يعني تستافدوا منه شي حاجه، وما تنساوش كيف العاده الا عجبكم تخليو لي لايك ديالكم، ولا كنتو جداد في القناه تشتركوا وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم ديما جديد وما نطولش عليكم. ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. السلام عليكم، باي باي، تهلاو براسكم.